نظمت اليوم الجبهه الوطنيه للشباب من اجل الصحراء المغربيه الدوره التكوينيه ديالها الاولى ما بعد انعقاد المؤتمر الوطني الثالث ديالها. اخترت مدينه الحجب للتواصل مع شباب هذه المدينه بخصوص مستجدات القضيه الوطنيه، قضيه المغاربه ككل وما حققته الدبلوماسيه المغربيه في هذه السنوات الاخيره. كان ضروري انه تعزز التواجد ديال الجبهه من خلال المداخلات ديال دكتورين خبيرين متخصصين في القضيه الوطنيه اللي هما الدكتور محمد بودن والدكتور بالحداد. كيف تبع الجميع كانت دوره غنيه بالنقاش المستفيض والشفاف، تعطت فيه العديد من المعطيات والعديد من الحقائق والعديد من الوقائع اللي كينجلوها بخصوص القضيه ديال قضيتنا الوطنيه. هذه الدوره هذه كتسعى الى التعبئه وتعزيز الجبهه الداخليه من خلال الدفاع والترافع على القضيه ديالنا، هي القضيه العادله ديال كل المغاربه سواء على المستوى المحافل الوطنيه او المحافل المحليه. عرجوا على واحد المجموعه ديال المرتكزات الاساسيه من اجل ترفع الشباب، الترافع الركبي والترافع الادبي. وكيف شفتوا كانت دوره ناجحه وهي مجرد نقطه انطلاق، يعني انه على البناء مستقبل ديال الحوار داخل هذه الجبهه. بالتالي هذا زعما نقدر نقول لكم بان راكم محظوظين، عندكم مسؤولين بمختلف المشاريع السياسيه ومختلف الانتماءات، كاملين داعمين مساعدين حاضرين موجودين في القاعه وميسرين الامور ديالنا. حنا في الجبهه الوطنيه للشباب من اجل الصحراء المغربيه، حنا ماشي جمعيه عاديه اللي عندها فروع عندها انخراطات وحده، حنا جمعيه بشكل فيدرالي نشتغلوا في التطوير والتكوين من اجل توحيد تصور ورؤى الشباب اللي في التنظيمات الشبابيه الحزبيه وفي التنظيمات الميدانيه وفي التنظيمات النقابيه. في هذا الموضوع هذا يعني حنا بحال فيدرالي ديال جمعيات لدينا في المكتب الوطني هما حاضرين، زيد من 10 ديال الشباب اللي جاوا حاضرين اليوم، هم من شبيبات حزبيه مختلفه ومن تنظيمات مدنيه، الكل كيعطينا واحد المتابعه، وبالتالي حنا نشتغلوا في التكوين وفي التطوير. اليوم حنا نجيبوا هنا على واحد السؤال بيزنطي قديم يطرحه جميع المغاربه: واش هاد المواضيع كتناقش غير في الرباط؟ واش غتبقاو تفهموا علينا غير الرباط؟ دائما هذا السؤال كيواجهني به السي فتاح والسي عبد الله ومجموعه الخوت، نقول لهم وجدوا لنا الشروط اللي ممكن نجيو نتواصلوا فيها مع الشباب. ولهذا ما اتصلت بالاخ بودن ولا بالاخ الدكتور بالحداد، حتى واحد فيهم ما تردد. من قلت له اللقاء في الحاج الست بدون تردد، قبلوا بنفس الشروط، اختاروا التوقيت اللي بغيتوا ديالوا التنظيم الصباح عشيه.